الحياة مش سهلة، وقعة ورا التانية، زعل ورا فرح، قلق ورا تفكير كتير، خوف من بكرة وخوف من دلوقتي. أنا جيهان، أكبر مخاوفي في الحياة إن أبقى لوحدي. في يوم من الأيام قررت أكسر الخوف ده تماماً وأتحداه، أخرج برا المنطقة الآمنة بتاعتي يعني وأقضي وقت لوحدي. سافرت لوحدي خالص، أحقق كل أحلامي وأروح كل الأماكن اللي اتمنيت أروحها، وأعمل كل الحاجات اللي كان نفسي فيها. إيه الدراما السكر ده؟ ولما عملت كده حسيت إن إيه ده؟ أنا كنت خايفة من إيه؟ وعرفت أنا بحب إيه وبكره إيه. بقيت سعيدة بجد، ما بفكرش غير إني أرضي نفسي وأفرحها وأرضي ربنا وأشكره على كل النعم اللي اديهاني. ربنا والله العظيم. فيقوم رايح للراجل يقول له يو نو مي ام اكتر ايجيبشن اكتر. وبابا طبعا عشان سمح لي بكده، بس مش معنى كده إن أنا بحب أبقى وحيدة. ما عنديش حل تاني. ده أنا عملت صحاب في كل مكان. وحدا بيسأل ما شاء الله صوتك خيالي. وعندي طاقة تملى الدنيا دي كلها حب. مش هيحصل حاجة يعني لو اديت منها لنفسي شوية. هلو دلوقتي احنا على الحدود ما بين التشيك وما بين النمسا، رايحين فيينا ان شاء الله، ليالي الانس في فيينا، و بعد كده هنرجع مصر بقى. دي اخر ديستنيشن ان شاء الله. واقفين في بنزينه، اللي عايز يشرب حاجه يشربها، اللي عايز ياكل حاجه ياكلها. لما قابلت صاحبتي ندى، هي تور ليدر لشركه كبيره في مصر، هي معاها جروب اوريدي، فالجروب حاجزه لهم برايفت باص. بس كنت بحكي للناس دلوقتي ان انتي ست تور ليدر قد الدنيا، وان انتي مخلياني اجرب تجربه البرايفت باص وبرايفت روم وحاجات انا ما بعملهاش في المطلق يعني. انا بضيع وقت او بشبط في اي حاجه. ستاربكس احنا مقاطعين، انا جايبه قهوه عربي فانا هشربها، ماليش دعوه انا بالكلام الفاضي ده. What are you doing my ladies؟ اوعى بس شبط بقى، هشبط دلوقتي في كل الحاجات دي. دول اللي انا خدت مخالفه معاهم امبارح، هقول لكم على موضوع المخالفه ده بعدين. دي 3 رصاصات، 3 رصاصات من رصاصات في اخواتنا. دلوقتي هم معاهم كورونا، العمله بتاعت التشيك، فهي مش بتتقبل في اي بلد تانية، فبيحاولوا يطلعوا اي منكش منها عشان يخلصوا منها خالص. ايه القرف ده؟ ايه القرف؟ ايه ده بيقزقزوه يعني؟ ايه القرف ده؟ بجد لو عايزه يعني حاجه في السناك في الطريق برضه يا ندى. بيقزقزوا دود، بيقزقزوا دود اللي ما عندهمش شطافه. انا عايزه الحاجات دي في البرنامج. لا دي في البرنامج. تحول ايه؟ انا مقررة السفريه دي اعمل حلقات عن بلاد مختلفه. صباح الخير يا جماعه، احنا وصلنا فيينا امبارح، بس طبعا كان يوم بقى سفر وكده، وانا اليوم ده ببقى دايما متنكده او مش متنكده، يعني ببقى مقريفه وبتاع عشان يوم سفر ونقل شنط وحاجات. شكرا. اشتريت التيكت دلوقتي 48 ساعه، بس لازم تعمل لها فاليديشن عشان تقدر تشتغل بعد كده. ركبنا دلوقتي من الويست بانهوف، اللي هي غالبا يعني الستيشن بتاعت الجزء الويست،
ساعات بيبقى لذيذ برضه انك تسيب حد يتصرف. انا هنا بصراحه سايبه نفسي لندى خالص تعمل بقى اللي المفروض يحصل. النهارده ان شاء الله هنروح قصر شومبرون، وبعد كده هنروح ستيفن بلات والاول تاون والاوبرا والرات هاوس، وهنعمل جوله سياحيه في فيينا. يلا معانا. قصر عابدين بتاع فيينا اهو، لا حواليه بقى بتوع زلابيا ولا حواليه اي حاجه يعني الناس جايه تشوف المزارات وخلصنا. دي طلعت ليالي الانس في فيينا فعلا. احنا دلوقتي في الجاردن بتاعه القصر. الشمس مميته، قاعدة الساقية يا خلي أسمر وحليوي، عوجت طاقية وقال لي غني لي غنيوي. بعد الحر ما بهدلنا قررنا نروح نقعد في مكان ظل وطراوة، نروق يعني على نفسنا شوية بشوية آيس كريمات وكده. هو المكان ده عبارة عن ميدان كده عام في فيينا بيتعمل فيه اكتيفيتيز طول السنة، بس دلوقتي في الوقت اللي احنا فيه ده عاملين فيلم فيستيفال بيعرضوا كل يوم مسرحية أو فيلم أو حفلة مصورينها وبتحضر ببلاش عادي. وقدامه بقى قدام السكرين الكبيرة عاملين مطاعم أكل كتير جدا من كل البلاد بقى، يعني أكل من النمسا نفسها، وأكل من اليونان، وأكل من إيجيا، وأكل من أماكن كتير جدا. الروايح بقى everywhere مش عادية بصراحة. تبقى عايز تاكل كل حاجة، يعني إغراء لإنك تاكل كل حاجة. أنا صرف لغاية دلوقتي 50 يورو فعبط، كلت يعني حاجات كتير من كل الكشاك اللي موجودة دي. بس للأسف حتى قعدتنا في المكان ده ما خلتناش نقدر نستحمل حر الجو، فقلنا نروح الأوتيل نقعد في التكييف شوية لحد ما الشمس تنزل والدنيا تطري. أنا رايحة دلوقتي مطعم اسمه فابيانو، أول ما أكلته كان مع أختي داليا وبيفكرني بيها دايما لأن عليها شوية إضافات كده بتخلي دايما الحاجة حلوة. اوه شكله قفل. طيب انا رايحه دلوقتي لان فابيانو طلع قافل، فمش هفتكر اختي ولا حاجه. في محل برجر بيقولوا عليه جامد قوي اسمه لو برجر، هروح اكل فيه دلوقتي. هو قدام KFC. احنا مقاطعين وما بحبوش هنا بصراحه. انا المره الوحيده اللي ممكن اضعف فيها في السعوديه لانه فعلا حلو جدا في السعوديه، بس انا برضه مش هعمل كده. يعني اخر عمره رحناها وقفت قصاده كده كنت هضعف، وبعدين قلت لا مش هعمل كده. ارجوك اوعى تكون قفلت ان شاء الله، عشان انا نيتي كويسه. هلاقي لو برجر ده شغال. لو برجر في ناس قاعدين، في ناس قاعدين. قول يا رب لو برجر. 2 persons. Yes. Here. It's okay. هنعمل ايه؟ أنا سعيدة. اوكي. تشيكن برجر. ستيك. تحفة. 35 يورو حاجة بقى. بالألماني أنا محتاجة أترجم. Yeah, I'm just translating the. Yeah. يا ريت أرجوك. أنت مصري صح؟ أنا مصري. أوكي. طيب أنا ممكن آخد ستيك؟ طبعا. الفيليه ستيك ده بيبقى جنبه إيه بقى؟ أنا كنت عايزة أفهم هي دي. لا ولا يهمك. البلين ستايل بيبقى شبه ده، بيبقى 1 بيس اوف ميت هايل. الفيجيتابلز وجنبها الباتر. هنا ما انصحكيش بيه عشان بيدفع فلوس الباكن. اوكي. اللويزان ده سبايسي باتر فوق اللحم، وبعدين فيجيتابلز وباتر اون ذا سايد. انصحك لا اما بده لا اما بده. قول لي بقى هنا ايه الحلو؟ دراجون فروت مع صودا او ووتر ميلون مع صودا. ووتر ميلون مع صودا. حلو الموضوع ده. انا شكلي هتبسط.
اوكي لو عايز ماشي. حاجه طيب قولي لي. ماشي. خلاص على خلي طول. برضه بتاع معاكي هنا. ماشي هروح نقعد هناك بقى. اوكي. لا انا مش عاجبها السبوت ده، فهنروح نقعد ايه الناحيه التانيه. لا لازم اعمل لها اللي هي عايزاه، لان النهارده هي تعبت جدا. شكل الاكل هيبقى حلو. ايوه انت انا كان نفسي في ستيك جدا. وايت باربيكيو صوص، ايه مش عارفه ايه ده، مانجو مايو، كاتشب، باينابل كاري صوص رويال. ده ان شاء الله ايه ده بقى؟ باربيكيو صوص. حطيت من السبايسي مايو ده. ايوه. اوه ده شكله بوم. لو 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 لو. ايه ده، انا عايزه اسيحها في بقي. ازوم على الاكل. سطور، المرأة والسطور. لا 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 لا. يا جماعه بنتي بشكل جيجي تجيبوا لها اكله حلوه على مزاجها. مش اكله اي كلام. فدي سهل قوي ارضاها. حر بوم، مش ممكن يعني. مساء الفل يا جماعة، احنا دلوقتي قدام كافيه سنترال، ده في وسط مدينة فيينا في النمسا. الكافيه ده من أعرق وأقدم الكافيهات اللي موجودة. عشان تيجي الكافيه ده لازم تحجز اونلاين، عشان هو فولي بوكد طول الوقت، فعشان تقدر توصل له لازم تعمل ريزرفيشن. أنا طلبت أكلة هي ألمانية ونمساوية، لأن النمسا وألمانيا نفس الثقافة وبيتكلموا نفس اللغة. فاكلتها مع ستيلا صاحبتي في ديسلدورف. طلبتها هنا، هي عبارة عن بانكيكس صغننة كده متقطعة ومحطوط عليها سكر باودر، ويبقى معاها صوص تفاح مسكر يعني. أنا كده كده مش فارق معايا التفاح، بس فارق معايا البانكيكس حلوة قوي قوي قوي. ايه ده؟ هي دي البانكيكس بالظبط، دي كبيرة جدا. هتيجي يا فريدة ولا احط لك في الطبق؟ هاتي الطبق بتاعك. والله العظيم تحفه. يلا خدي. وده الصوص، لو لسه مش عاجباه بلاش تديها. جربيه الاول. ده ايه الميزز ده؟ هنفهم حالا. هو ليمون. لا اللي فوق ده مش ليمون. Can we ask you what is the orange thing inside this one? Okay. مش يا جماعه. ايوه انا عماله اقول هو. وانا بس ميسس بس حلوه حلاوه. حلو جدا. ندى انا همشي بقى، هتعامل. يلا اشوفكم ما تخلصوا. باي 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 باي. حاضر. هم قرروا يروحوا يعملوا شوبينج، وانا بصراحه بقالي مسافره كتير قوي، فالليمت بتاع الفيزا خلص، وموضوع الحر ده انا مش قادره استحمله، فانا مش نازله في البلد دي يا جماعه الا لما الليل يليل ان شاء الله. احنا داخلين دلوقتي على ملاهي في فيينا، انا مش عارفه هي ايه، بس احنا هنشوف. انا لا ادري حاجه ولا بتاع، بس احنا معانا مجموعه كلهم لذاذ جدا، عايزين يبسطوا، عايزين يعملوا كل حاجه، فهنشوف يمكن رايي يتغير يعني. عايزه اشرب ميه او اشرب حاجه حلوه، لان الجو صعب قوي، بس هو المكان جميل جدا.
لعبنا شوية ألعاب وبعدين روحنا نمنا بدري، لأن تاني يوم كان يوم الحد، وزي ما قلت لكم قبل كده يوم الحد ده بيبقى عامل زي يوم الجمعة في مصر، بس هم بقى كمان المحلات بتبقى قافلة، فعشان مش هنلاقي حاجة نعملها حجزنا رحلة لمدينة اسمها هالشتت بتتراح بالقطر من فيينا. كنا الأول هنروح أنا وندى، وبعدين بقينا أصحاب قوي إحنا والمجموعة اللي معانا، وهم بصراحة ناس لطيفة جدا وجميلة قوي، فقالوا لنا خلاص يا جماعة طالما انتوا هتروحوا يلا كلنا نروح سوا ونقضي اليوم مع بعض. أول ما بتوصل بالقطر بتنزل تركب مركب صغيرة كده لمدة 5 دقايق تعديك للمدينة نفسها الناحية التانية. هي مدينة صغيرة جدا ما فيهاش أي حاجة غير جمال طبيعة هدوء وحاجة الحقيقة يعني خلابة. فضلنا نتمشى في المدينة، قعدنا شوية مع بعض، كلنا واتكلمنا وتعرفنا أكتر وأكتر، كل واحد فينا حكى عن حياته الحلو والوحش. وبعدين عرفنا إن في تلفريك بناخده ونطلع بيه لفوق نشوف منظر أحلى كمان من اللي شايفينه هنا. خدنا قرار جماعي وطلعنا كلنا عشان نشوف المنظر الحلو ده. اكزت كده. سبحان الله بجد سبحان الله. بص ربنا خالق حاجات كتير حلوه ازاي، مش عارفه يا رب سبحان الله امال الجنه تبقى ازاي. احنا نستاهل يعني يا رب نبقى نستاهل نعيش في ربع ده في الجنه ان شاء الله يعني. أنا صار لازم ودعكن خبركن عني. فيينا خلتني اخد بالي من كام حاجة. أولها إن مش لازم كلنا يا جماعة نتفق إن ليالي الأنس في فيينا. ساعات وقت وظروف زيارتك لأي مدينة بتختلف عن ظروف الأشخاص اللي حكولك عنها. الشمس مميتة، فيا تحب المدينة يا ما تحبهاش، انت ونصيبك بقى. وإن لما تسمع قصص أشخاص تانية في الحياة تعرف إن كل واحد فينا ربنا رزقه بحاجات حلوة وحاجات تانية صعبة، ربنا يطيب خاطره بحاجات حلوة. فما تبصلوش على الحلو اللي عنده لأنك ما تعرفش هو مستحمل إيه قصاده. كلنا دايما بنصدر الحلو والنجاح والسفر والحاجات الحلوة وما بنبينش نفسنا واحنا بنعاني وبنعيط. وإني مقدرش أستغنى عن مصر ولا أعيش براها مهما كان، لأنها فعلا أم الدنيا. أنا خرجت من مصر وأنا لوحدي، وراجع ليها وأنا معايا 10 أصدقاء، حكايات، ذكريات، هدايا لأهلي وصحابي، أفكار جديدة، صور، وطاقة تملأ قلبي بالرضا. ده السفر فعلا طلع لي 7 فوائد.